Alors رجعنا لكم تاو مع ال recette sucrée باش نعمل لكم crème dessert بال goût banane revisitée et bien sûr من عند شيف بليغ، حاجة خفيفة وبزربه بزربه بزربه هكاكا ما نكثروش عليكم دبارة رمضان. ال dessert نتاعنا اليوم crème dessert vanille. باش نستحقوا préparation crème dessert vanille Vanoise, biscuits concassés, banane, fruits secs concassés, cacao Vanoise, حليب وسكر. كما قلت لكم رمضان و les étages و les verrines، donc مانيش نبعدوا برشا على ال concept. الكريمة ال vanille البنينه نتاع فانواز هذه عندنا souvenir كبير برشا معاه، sauf que في 2022 لازمنا نزيدوها هكا quelques touches. مروه، انت باش تعمل الكريمة وانا باش نرحي ال biscuit. voilà، vas-y، هيك الكريمه. donc تحط مروه الحليب نتاعها، pratiquement معاها 4 مغارف. انا باش نرحي البسكوي. نربي papier بليغ باهي، وديما نحطوها في الحليب. باهي، ال biscuit au choix، كل واحد كيفاش يحب. انا اخترت اليوم biscuit vierge ما فيش مطعم قوي و un peu salé. علاش un peu salé؟ خاطر اكل التكسيره نتاع المطعم نتاع البسكوي المالح مع الكريمة الحلوة يعطي على الاخر. donc حطينا 3 à 4 cuillères de sucre. اش قالك بليغ في الكوجينه المزيانه اللي نطيبوا فيها؟ الكوجينه تعمل كيف اليوم، spacieuse و solide، spécial من عند تعمير. تلقاو تعمير في les showrooms تونس، صفاقس، سكره، منيهله وسوسه. donc entre-temps مروه، شفت الطاجين نتاعنا حطيته يبرد اللوطه، هاكا طاب بالكدا، شادد الفورمة وامور واضحه. voilà، هاكا بال papier cuisson facilement نحيه، نحطه لهنا يبرد على روحه. entre-temps انت تو باش تحضر لنا les biscuits. les biscuits c'est bon. رحيتهم. رحيتهم، ال pâte نتاعي حاضره هيا. باش تعمل couche ب couche؟ باش نعمل couche الاولانية كريمه، من بعد ال couche banane، من بعد بسكوي، من بعد الكريمة باش نزيدها كاكاو. انت ديما تحب mariage ما بين banane. اي، ça donne على الاخر، ال banane مع الكاكاو ça donne على الاخر في المطعم. اي، surtout توا كي تاكلوا برشا مالح تلقاو ريحكم ما عندكمش الوقت باش طيبوا، ولا باش طيبوا المالح ما تلقاوش وقت باش طيبوا sucré، donc ديما نعاونوكم des recettes faciles. banane باش نقصوا des rondelles كبار شويه. علاش؟ باش ما يتيحوش في وسط الكريم مروه، خاطر هما اللي باش يشدوا لي البسكوي، فهمنا؟ خشن شويه، صحيت. باهي، حطيت السكر نتاعك 3 4 مغارف. oui. باهي، انا لهنا باش نزيد شوية لوز، باش نزيد نعقد لك الكريمة فيسع فيسع، واللوز باش نزيد شوية مع البسكوي ونخلط bien sûr. وهكا tic tac، même pas 5 minutes الكريمة حاضرت. الكريمة نتاعنا حاضرت، en même temps هكا البسكوي حاضر. وتنجموا تعملوها بال crème dessert goût fraise وتعملوا des fraises les couches، donc كل واحد يتفنن في كريمته. bien sûr نقصوا شوية في النار. OK، dès que تبقبق راي طابت. به مروه، باش تعطيني انت شوية بركة كريمه، من بعد نرجعوها على الغاز. déjà بدات تتبقبق هي. اي. هاكا عطيو بنتكم ولا ولدكم يبدا يحرك، يسهلها عليكم. باهي، ترجع تويكا كما كنا نعملوا نحن بالعكس. وباش نحط لها الكاكاو. bien sûr faut faire attention من الغاز. نخلطوا بالكدا بالكدا، هات عليك. ها ها، تعلم. بالكدا بالكدا بالكدا، tour de main. هات نوريك كيفاه. لا شيء، ها هاي باش كاكاو يعمل intégration فيسع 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 هكايا باش يدخل في وسط الكريمه. الكريمه. ان شاء الله عاد اليوم عاملين لكم des recettes بنين وتابعونا surtout. باهي، حط لي ال banane مروه تويكا. couche. اي، علاش لازمني نخلط بالكدا؟ باش الكاكاو ما يقعدش معناها ظاهر sablé شوية في وسط الكريم نتاعي. هكا c'est bon. اي. راهو ما بين حاجة وحاجه نغسلوا يدينا، مش تقول نستعملوا في يدينا مش نضاف. باهي، ونجي bien sûr نحط البسكوي نتاعي من belle couche هكايا تبدا ظاهره. ومزيانه في des verrines ولا. اي، donc علاش حطينا ال banane؟ une base solide باش ينجم يقف عليهم هكا البسكوي هذاك، تولي assez gourmande زاده. هكا فيها les fruits secs و une crème. Au choix تنجم حتى تزيدها noisettes concassées كيما تحب. و bien sûr تويكا باش نكمل hop ال crème chocolat اللي بالكاكاو هذيا، vanille مع الكاكاو ça donne على الاخر. ومن الفوق تزينوها، ترشوا عليها au choix noisettes شويه، حتى شنو قلت قبيله؟ Fruits secs. هاي les fruits secs ça donne على الاخر. Pistache. باهي، باش نزيد تويكا ال couche نتاع البسكوي هذايا. بربي نعمل petite touche نتاعي. اي باهي، حتى نقصوا ال banane. Voilà، هكايا ال verrine نتاعنا تكون حاضره. لا، لازمها ترتاح شوية باش ما تعملش choc thermique. Bien sûr، بعد ما تبرد نحطوها في. Très important. باهي، بربي الكريمة كان تحطوها direct في الفريجيدير تكعبر. لا، و de toute façon ما تنجمش تحط حاجة في الفريجيدير مازالت باردة مازالت سخونه. صحيت، وبرشا هكا يتزربوا، هي ما عندها حتى معناها effet خايب في الماكله، اما شنو تكعبر la texture هكا ال crémeuse ما تتنحى، فهمنا؟ بالنسبة اليوم recette ي انا وفات. Bien sûr تلقاو شيف بليغ في 100 كازا، ادخلوا على الفيسبوك ولا page انستغرام 100 كازا فود، وتلقاو مروه. وين نلقاوك مروه؟ هوني. تلقاو مروه في اهلا شيف ولا في الدار تعاود في ال recettes نتاعك. Donc ال recette نتاعنا اليوم un peu équilibrée. عملنا دويده cheveux d'ange نتاع l'Épi d'Or باللحم العلوش، صوص في حقها، وعملنا الطاجين spécial نتاعنا اللي هو un peu rosé هذاك باللحم مفروم، وعملنا bien sûr ال dessert هذا sympathique نتاعنا، couche crème، couche biscuit banane و couche chocolat. تفضل مرة. ونجمو نزيدو معاه une petite soupe ولا سلايطه هكايا باش تحليو التابله. Bien sûr. Donc نجمو نلقاو شيف بليغ في ميا كازا، تنجمو تاكلوا الماكلة البنينه هذه الكل. وتنجمو تلقاو مروه يا لهنايا في الدار تعاود في les recettes نتاعي bien sûr. شوية شويه، الحقيقة خديت من عندك. زينة عاد، زينة عاد، توري فيا راه في les coulisses، توري فيا قاعدة تعاود في les recettes وكل شيء وناجحين 100%. ان شاء الله انتم زاده تابعونا وتتعلموا منا، مش من بربي اكتبوا لي commentaire، قولوا لي رايكم فيها في l'expérience، راهي اول مرة في l'expérience في التلفزة وتحطت في قناة من القنوات الاولى في تونس وفي من احسن les émissions. انا قديم شوية كمان هكا. Donc ان شاء الله نكونوا ونسناكم وكنا خفاف ظل عليكم. ان شاء الله. مرحبا بكم. طيبه، وكان عملتوا des recettes نجموا تبعثوهم على page ولا تبعثوهم لشيف بليغ. نجم نقول لكم كان à demain. ما يكفيش ان عرفنا نخدموا الارض باش تعطينا من كنوزها، ما يكفيش ان كبرنا، لازم نقعدوا ديما محافظين على الاصول. L'Épi d'Or هي الاصل. بنة الركشة ما تحلى كان بحويجة سخونة. فانواز تودكم ب chocolat chaud بنين وينسيك في البرد. فانواز حلوة منك. جديد بريزيدون تذوبك بالكريم 100% ايمونتال والكريم 100% شيدار، وهكا تضمن لكم مطعم أبن وتسهل لكم حياتكم. كريم بريزيدون جديدة تذوبك معاها. تعودنا بيك يا عبيدة. جريت لإسعاد كل بيت. Augusto. Cuisiner comme un pro. يا عارفي التعمير طار بينا طار بينا، راهو شيء يدوخ. ايه يا عارفي نشري لك حاجة من التعمير. التعمير.